الناس تضامنت وهي ما تعرف حقيقتين اليوم. وهذا الكلام موجه لأهل القانون بشكل خاص وأهل الكويت بشكل عام. ترى احنا اليوم مشطوبين بقرار بدون سبب. هذا اخواني موجودين. مع احترامي لكل من تكلم أو تحدث، ترى احنا اليوم مشطوبين فقط. ينشطب السيد خالد شخير المطيري من الترشح في انتخابات أعضاء مجلس الأمة المقرر إجراءها في تاريخ 29/9 فقط، بدون سبب. تخيل، يعني لو حاطين مثلا مسيء إعادة الخطاب نقبل، بس ما هو من المقبول إنك تعطيني ورقة وتقول هذا القرار إنك أنت لا تستطيع خوض الانتخابات. ليش؟ عطني السبب، أنا بروح محكمة. ليش شاطبني؟ وهذا خلل كبير في القرار. الخلل الثاني وهو خلل أكبر من الخلل الأول. طبعا بعد ديباجة القرار كاتبين وعلى مذكرة اللجنة المشار إليها المؤرخة 7/9، بمعنى حنا مشطوبين من اللجنة بتاريخ 7/9.